السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة أثاث الثقة. اليوم خاوتنا جينا نديرو لكم جولة صغيرة وخفيفة على الصالونات اللي راهم متوفرين. كما راكم تشوفوا خاوتنا، هاد les salons راهم غنيين عن التعريف، كيما هاد le salon Lion، le salon Lion اللي راهو ب 16 مليون و800 خاوتنا. كما راكم تشوفوا فيه 7 places، فيه deux fauteuils تاع une place، كيما راكم تشوفوا فيه une banquette تاع 3 places و une banquette تاع 2 places خاوتنا. la carcasse تاع هاد le salon راهو بال bois rouge، les pieds تاعو راهم بال hêtre، ال socle تاعو ثاني كامل راهو بال hêtre خاوتنا، وعنده un design اللي راهو في les accoudoirs ثاني مخدوم بال hêtre خاوتنا. القاعدة تاعو راهي D30 خاوتنا، و la carcasse بال bois rouge. كذا ومثله le fauteuil تاع une place كيف كيف خاوتنا، راهو مخدوم، la carcasse تاعو راهي بال bois rouge، القاعدة تاعو بال D30، ال socle و les pieds راهم بال bois hêtre، و le design تاع l'accoudoir راهو بال bois hêtre. نعاودو نذكركم خاوتنا، هذا le salon Lion راهو يدير 16 مليون و800. وعندنا الصالون محبوب اللي كامل تحبوه وتعرفوه، le salon انيق خاوتنا، اسم على مسمى. هذا الصالون بزاف شباب خاوتنا، surtout في la couleur هذه خرج بزاف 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 هايل. هذا le salon يتميز بال design اللي راهو في la banquette تاع 3 places و 2 places كيما راكم تشوفوا خاوتنا. هذا le design كامل راهو مخدوم بال bois hêtre خاوتنا، même les pieds تاعو، وعنده un design ثاني منه كيما راكم تشوفوا بجاه لي بزاف شباب. القاعدة تاعو راهي بال D30، la carcasse تاعو راهي bois rouge، la banquette تاع deux places كذا ومثلي خاوتنا كيما راكم تشوفوا ب le même design لي بزاف شباب خاوتنا، راهو مخدوم كامل بال hêtre و les pieds ثاني راهم بال hêtre. القاعدة تاعو راهي بال D30 و la carcasse راهي بال bois rouge. وفي الظهر ثاني تاعو راح تشوفوا un design هذا اللي جاي style bombé وفيه des boutons كيما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة بزاف شابه. كيما راكم تشوفوا les jetés تاعو جايين بزاف شابين، وتقدروا تحبوا تكاسيوه ب couleur واحدة اخرى، عنده هاد la couleur من اللور خاوتنا كيما راكم تشوفوا رايحة في ال gris، ولا تحبوا تخلوه بالريش هكا blanc، حاجة بزاف شابه خاوتنا. le salon اللي دار 23 مليون و800 خاوتنا. ال fauteuil تاع ال une place اللي عنده ثاني حاجة مميزة نسيت نوريها لكم خاوتنا، les pieds تاعو كيما راكم تشوفوا، les pieds تاعو اللي راهو ب un design بزاف شباب وراهو مخدوم بال hêtre خاوتنا. كما كنت نقول صالون انيق اللي فيه 7 places راهو ب 23 مليون و800 خاوتنا. بعد ما شفتوا صالون انيق نروحوا نشوفوا الصالون اللي شفناه هاد السمانه خاوتنا، le salon Chesterfield L. كما راكم تشوفوا حاجة بزاف عريضة وحاجه بزاف بزاف شابه خاوتنا، اللي رانا دايرينو ب 18 مليون و800. صدقوني خاوتنا le salon Chesterfield هاد la couleur هي واحد من افضل ال couleur ات اللي راهم متوفر فيها. كما راكم تشوفوا خرج بزاف شباب في ال vert خاوتنا. Le salon Chesterfield L كما راكم تشوفوا عنده un design لهنا في l'accoudoir حتى les pieds تاعو اللي راهو مخدوم كامل بال hêtre. القاعدة تاعو راهي بال HR، حاجة بزاف شابه خاوتنا، القاعدة تاعو بزاف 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 مريحه. من ال côté هذا ثاني كذا ومثله خاوتنا كما راكم تشوفوا les pieds. وهذا ثاني واش في حاجة مميزة خاوتنا، فيه اربع قطع كما راكم تشوفوا، هذايا راهو وحده séparé، وكاينه هذه تاع le coin، وكاين هذا اللي راهو un fauteuil، هذا يقدر يتنحى يقدر يندار وحده خاوتنا. كما راكم تشوفوا خاوتنا تقدروا تنحيوه وديروه وحده، ولا تحبوا تشونجيو ديروا هذا، ديروا هذه الجهة طويلة ترومبلاسيو le fauteuil هذاك هنا. هذا صالون شيسترفيلد اللي فيه منه 3 متر، ومن هذه الجهة راه فيه 2 مترات و40 خاوتنا. نعاودو نذكروكم خاوتنا le salon Chesterfield راهو 18 مليون و800، les pieds تاعو اللي راهم بال hêtre، القاعدة تاعو راهي بال HR، و la carcasse راهي بال bois rouge. هذا le salon تحفة خاوتنا بزاف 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 شباب. نروحوا للصالون الاخير، الصالون الثاني اللي غني عن التعريف، صالون امير. كما راكم تشوفوا خاوتنا كان كاين الامير déjà اللي كان عنده deux fauteuils كيما الانيق، كاين style fauteuil normal، وهذه المرة جبنا لكم ال fauteuil style كرسي كيما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة بزاف شابه. هذا le salon اللي درنا له 29 مليون و800 خاوتنا. كما راكم تشوفوا la banquette تاع 3 places فيها un design في l'accoudoir تاعها اللي راح يمشي كامل في ال socle من تحت خاوتنا. كما راكم تشوفوا un design اللي بزاف بزاف شباب خاوتنا، راهو مخدوم بال hêtre، و les pieds تاعو ثاني راهم كامل بال hêtre. هاد le design اللي تلقاوه في la banquette تاع 3 places راح تلقاو le même في la banquette تاع 2 places كيما راكم تشوفوا خاوتنا. وثاني فيه un dessin لهنايا في القاعدة كيما راكم تشوفوا، القاعدة تاعو اللي راهي بال D30 خاوتنا، وفيه le même design في les jetés تاعو كيما راكم تشوفوا خاوتنا، le même dessin. الظهر تاعو يشبه للانيق كيما راكم تشوفوا، جاي style bombé ب les boutons. اما ال une place تاعو خاوتنا كيما قلت لكم يشبه للكرسي كيما راكم تشوفوا. في الظهر تاعو فيه un style ب les boutons كيما راكم تشوفوا، un jeté بالريش كيما راكم تشوفوا ثاني، وفي القاعدة تاعو فيه le même dessin كيما 3 places و 2 places. Les accoudoirs تاعو اللي راهم كامل بال hêtre خاوتنا. السوق تاعو ثاني راهو بال hêtre خاوتنا، كامل بال hêtre، واللي فيه un design ثاني كيما راكم تشوفوا. Les pieds تاعو ثاني راهم style gazelle بزاف شابين، راهم مخدومين كامل بال hêtre. كما قلت لكم le salon امير ال prix تاعو راهو ب 26 مليون و800. في الاخير واش نقول لكم خاوتنا، كانت هذه جولة خفيفة فقط من جولاتنا، راح نزيدو نورو لكم في فيديوهات اخرى موديلات واحدة اخرى وجديدة وعصريه وبزاف شابه اللي راح تعجبكم ان شاء الله في الصالونات و même les chambres à coucher والاثاث المنزلي الاخر خاوتنا. ان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم، ما تنساوش دعمونا ب j'aime، ادخلوا لنا في les commentaires رايكم واش من صالون اللي يعجبكم خاوتنا، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، السلام عليكم.